ده بجد. فين الزوم؟ بس يا جميل تستنى. وبعدين سالع حسسها ان ده حاجه طبيعيه. انت مش عايز تلعبها، انت بعده شويه. ايوه حرك كده عشان تتنفس وراك. نط عليه دلوقتي. بص بتتحرك صغير، الحركه صغيره، حركه كبيره بتخاف. عارفه هي لو صغيره؟ أو زي ما انت تشوفه مش عارف. طلعها على كرسي، طلعها على كرسي، هتنط على كرسي. ايه اطلع وراها يا ريم. لحقتوها حرام عليكم. طلع علي خلص. وقف.